عليكم. معكم عبد الله بالغول. اليوم بغينا نديرو واحد الفيديو، يعني شويه، يعني نخرجوا باسكو يعني في لو شون بوليتيك، يعني في المجال السياسي راهم كاينين ناس يعني مازال عندهم عقليه تاع السبعينات، راهم باغيين يحبوا لا جونيس، يعني كيما يقول لك لا بوليتيك يربطوها، سمحوا لي ديك الكلمه، يعني يربطوها بالطبل وبالزماره وبالخرطي وبالثوريه ومانيش عارف هما ما على بالهمش يعني كاسكي سو باس اكزاكتومون في الموند، باسكو هذا موش البروبليم. يعني باسكو هذا لاويرنس، يعني كيما يقول لك الوعي يجي من لي بوليتيسيان. رانا في الحوار دي فوا نتلاقاو مع اساتذه جامعيين، يعني تحير يعني بارفوا، يعني جو دوموندي كيستيون تقول هادو كيفاش راهم يقروا لا بوليتيك. بون، نبداو بحاجه الاولى، يعني نهضروا على القضاء في الجزائر. يعني قبل ما نهضروا على القضاء لازم نهضروا يعني على المحاماه، باسكو يعني اذا حبينا نهضروا على المحامي اون الجيري لازم نقارنوه يعني بدوتر بيي. مثلا نروحوا لانجلترا. الانجلترا يعني المحامي هي كيما يقول لك المهنه تاع لي ريش، موش لي ريش حنا كي نفهموا دي ريش اغنياء نفهموا باللي كون في الجزائر الغني ولا يرتبط اسمه بالفساد. دي ريش يعني لو كان ما تكونش عندك، يعني وي دونت هاف ماني يو كانت، يعني ما تجيش دير لوير وهو يعني المحامي. بون، الحاجه الاولى يعني كي تخرج من الجامعه، يعني كيف تصبح محاميا في بريطانيا. الحاجه الاولى يعني كي تكمل القرايه تاعك غادي تدي ان غراد تاع سوليستور، يسموه سوليستور. هذا سوليستور لازم تخضع لتدريب، يعني لتدريب مدته سنتين. هذا سنتين يعني تخضع لتدريب لمحامي آخر وهو اسمه باريسور. يعني هذا الباريسور أيضا خاضع لتدريب يعني محامي آخر. هذا الباريسور هو محامي اللي ما تشوفوش، باسكو يعني مثلا حنا كي نبغوا نقدموا شكوى المحامي اون دوا باسي، يعني كيما حنا في الجزائر محامي هما باسو يعني ذا سوليستور. هذا سوليستور از او يونغ لاير، يعني محامي جان، يعني قيد التدريب. من بعد باش هذا الباريسور هذا كيما يقولوا له باش هو يعطيه كوليفيكيشن ومازال ما يوليش محامي، وهذا الباريسور مازال ما يوليش محامي. يعني باش تفوت عند الباريسور وباش تقرا وباش يعطيك المصداقيه لازم تخلص تتعلم، ويعني ومن بعد يديروا لك ان تيست 4 سنوات، تيست في 4 معاهد ببريطانيا باش تعطيك صفه محامي. بون، انا جو دوموند اون كيستيون، باسكو يعني بالك لي زافوكا يفهموها. حنا في الجزائر يعني ما عندناش محامين دوليين، يعني انترناشونال لوير. يعني كي تروح لندن يعني تلقى لا ماجوريتي عندهم يعني وورد كواليفيكيشن، يعني عندهم تأهيل عالمي ينجم، يعني بالتأهيل هذا ينجم يدافع على رئيس جمهورية أي بلاد. في مثلا عنده قضية يعني في أي بلد في إنجليز يروح، ما يظلش يدير محامي في إنجلترا، يجيب محامي قاوري كيما يقول لك يديروا. باسكو أنا نحير كيفاش المحامي تاوعنا بورتو كاين عندهم الدراهم وما يديرش ان تيست، يعني اللي يسموه كيوالس يعني كيوالس هي نورمالمون كيو ال تي سي كيما نقولوا حنا بالفرا. كيوالس هي كواليفايد لوير تيست. علاش ماشي تيست ترانسفير؟ الاس هي سكيم، اي ثينك سكيم. علاش؟ باسكو هما يعني يا جماعه فاتونا في جاستس، فاتونا حنا رانا نشوفوا في المحكمه تاعنا يجيبوا مثلا يكون عندك ان بروبليم يجيبوا ان تيموا، يعني ونحير فيها. يعني مام المحامي تاعك ولا قاضي التحقيق ولا وكيل الجمهوريه دونت يوز ذا موك اب. كاين ذا موك اب، موك اب وهو المجسد. يعني هذا يعني مثلا يجي واحد عنده قضيه، هما وين يعرفوا الجريمه؟ باسكو يجيبوا المجرم ويقولوا له
رسم لنا المجسم وين كنت وين يعني لو تيموا زوج ثالث يعرفوا الحقيقة. هذه هي اللي أنا غير باغي نفهموها. يعني المحامي تاوعنا لازم تكون عندهم يعني مستوى، موش مستوى عالمي، مستوى عالمي تيست. كيما قلنا لكم كيو ال تي سي، كيو ال اس تي هذيك ما تنطقش، يعني كواليفايد لوير ترانسفير سكيم. هذه هي اللي انا باغينها. يعني الا حبينا نبنو البلد لازم نبنو لا جيستيس، لازم باسكو يعني نروحو لبريطانيا. بريطانيا عندهم دستور، لو سول بي اللي عندها دستور غير مكتوب. يعني باسكو دستور سي اوتونوم، يعني يمشي وحده. هضرنا كاين اللي هضرنا الخطره اللي فاتت على انجلترا، باسكو الا حبينا نتقدموا لازم ندو يعني انجلترا يعني كنموذج. الا نهار لي ندو النظام الانجليزي، النظام تاع المملكه كنموذج، فما نتسقموا. بون هما في انجلترا عندهم يعني زوج احزاب، يعني كيما نقول لك حزب المحافظين كونسيرفاتيف بارتي، وعندهم حزب العمال يعني وركرز بارتي. هادو فاش يختلفوا؟ يعني كيما في امريكا عندهم حزب الديمقراطيين حزب الجمهوريين، يعني يختلفوا في امرين هما لي طاكس لي زامبو. في امريكا الجمهوريين يقول لك زيدوا لي طاكس باش المداخيل تاع الدوله وباش ما يكونش الاحتكار، والديمقراطيين يقول لك نقصوا لي طاكس باش الفقراء. في بريطانيا يعني الديفرنس، يعني الفرق ما بين كونسرفاتيف بارتي يعني حزب المحافظين وحزب العمال. هذا حزب المحافظين يعني حزب راه من 1832، حزب يعني من البارتي. هذا الحزب يعني يميل نوعا ما للملكيه. يعني الحزب باسكو هما عندهم الملكه، ناس غالطه هما عندهم الملكه علاش بقاو على النظام الامريكي، على النظام الملكي؟ بقاو على النظام الملكي ماشي في بلادهم، يعني باش يسيطروا يعني على البقايا تاع المملكه البريطانيه. باسكو ما ننساوش هما عندهم هنا، غير هنا يعني عندهم جيبرالتار يعني جبل طارق، عندهم في الارجنتين، عندهم في يعني حتى نيجيريا يعني خاضعه يعني كنا نبقاو نتبعوا نسيبوهم يعني تابعه للمملكه، يعني تابعه لهذه الملكه البريطانيه. ولكن شوفوا يا جماعه، شوفوا هما اتس فيري كلافر، هما فاني تري انتيليجون. هما عندهم يعني عندهم مجلسين كيما احنا نقولوا مجلس الامه ومجلس الوطني الشعبي هذاك. وحنا يعني مجلس الامه كيف تعرفوا حنا بوتفليقه هو اللي يعين الثلث الرئاسي، يعني من كل 100 يعين 30. هما هذاك المجلس عندهم يعني عندهم مجلسين، هاوس اوف لوردز، يعني هاوس اوف لوردز. هذه هاوس اوف لوردز دوك نهضروا عليها، ودوك نهضروا على هاوس اوف كومن. هاوس كومن هذوك المنتخبين اللي ينتخب عليهم الشعب، باسكو هما عندهم 9 تاع لي ريجيون، وكل ريجيون فيها مقاطعات كيما حنايا هنا، وكل واحد ينتخب ممثل ديبيتي. ولكن عندهم لورد يعني هاوس اوف لورد. هذا هاوس اوف لورد يعني الناس غالطه حسب الملكه اللي تعين. لا، الملكه يعني تقترح مع يعني رئيس الوزراء، يعني التعيين رئيس الوزراء. وهذا المجلس ما يتحكمش في داخل بريطانيا، يعني عنده. وهذا المجلس يعني من متكون كيما نقول لك من الكراك تاعهم، يعني يبداو برجال الدين، ماهوش حنايا الائمه والشيوخ تاع الزاويه، لا، يعني متكون من الطبقه لي نوبل، متكون يعني من السياسيين، يعني متكون الحكامه. يعني لو كان ما تكونش عندك يعني ان كراك، يعني كيما نقول لك كيما نقولوا حنايا بالعربيه اهل يعني الحل والعقده، ولا ما باش كيسميهم، ما تنجمش تكون في اللورد. وهذه هي ان شاء الله هذه الفيديو تاعي الاول ان شاء الله. يعني ذا نيكست فيديو ان شاء الله غادي نتحدثوا على لا جيوبوليتيك، نتحدثوا على العالم كي يمشي، نتحدثوا غير علينا حنا في الجيري،
الحدود الحقيقيه تاع الجزائر، ما تكذبوش، باسكو هذيك الحدود تاعنا كل دوله عندها حدود وهميه وعندها الحدود الحقيقيه. باسكو الحدود الحقيقيه يعني باش نعطيكم نبذه، احنا نخرجوا غير منا نخرجوا كيما نقول لك هنا من الميديتيراني نلقاو الناطو هنا. لو كان يكون الحال شباب نشوفوهم. بون جيبرالتار يعني جبل طارق، لو كان نخرجوا غير منا من جيت تلمسان يعني نلقاو جبل طارق اللي مسيطرين عليه لي زونغلي. لو كان نبغوا نهودوا من جيت الشرق، يعني من جيت الشرق من جيت عنابه نهودوا شويه، يعني سي قناه سويس. قناه سويس مسيطرين عليها سي الحلفاء، سي ليزاميريكان البريطانيين. ونزيدو نهبطوا لو سود فير لو مالي. المالي يعني عند ليزاميريكان عندهم قاعده يعني تاع افريكوم هذيك، يعني عندها نص ساعه يتكلم لك في بلادك. روحوا يعني الجهه تاع الصحراء الغربيه، تيندوف، ماروك، فير السينيغال، هذه كاع نخرجوا من البحر يعني نطيحوا في الاطلنطيك. يعني لي زاميريك راهم دايرين يعني لا باز القاعده يعني دايرين يعني فلوتونت، يعني باز فلوتونت، قاعده عائمه يعني ينجم يعني مور السينيغال يعني يعني شويه فوق الماروك، فوق الصحراء الغربيه، يعني يتكلم عندك هنا. السلام عليكم، يعني تابعونا في الفيديو الثاني.